ها انا البنات عند وعدي نصور لكم التكحيله. ها انا كم الزهر تعطلت سيده غادي تقيس لباسي ان شاء الله. شوفوا الكحول عندي، هذا الكحول ديال كيكو انا اللي كحلت به. تقدروا تكحلوا باي كحول كيف ما بغيتو، ما فيه ما كاين حتى مشكل. اي كحول عندكم كحلوا به، ماشي مشكل. كتشبر كتكحل هكذا عينك مزيان. انا مراية بعيدة عليا، خصني نبقى قدامكم هكذا. تكحل مزيان مزيان مزيان. انا كنعمل كحول حتى من فوقي. هكذا مزيان باش حتى الشفيرات كتكحلو. شفتوا؟ صافي ها انا كحلت مزيان ياك. وكتجيبوا اي palette عندكم فيها هذا كحل، فيها ال fard à paupières كحل، وكتجيبوا واحد الشيته هكذا رقيقه بحال هكذا رقيقه. انا عندي وحده اخرى بصيفتش عليها. ها انا جبرتها. شوف ها هو fard à paupières كحل، يكون كحل مزيان. كتشبر هكذا منه شوية هيدا ياك. كتجي هنا هكذا وكتثبت به هذاك الكحول هيدا. ها كتثبت تثبت تثبت مزيان، لان هو كيكون كريمي. اللي كتثبتو بال powder كحل كيبقى ثابت. انا عيني دهنية بزاف وكيصيح منها الكحول، ما كيبقى ليش. انا الا عملت الكحول هذا بوحديتو ما يكملش 15 دقيقة ويكون صافي. دام الامانة امنت هكذا. كنجي من هنايا عاوتاني وها انا ها كيزيد يعطيك ديك الكحوله مزيان، في نفس الوقت كتبقى ثابتة. هذا مزيان بزاف اللي عينو دهنية وكيسيحلو، كيبقى مده طويلة. اما اللي ما كيسيحلوش هو تما وصافي مزيان. خصك تثبت حتى من داخل هنايا باش ما يسيحلك شي هكذا. صافي عملنا هيدا. شنو غنجيو نعملو؟ هنا كتشوفوني عامله fard à paupières فوقي، عامله شوية ديال القهوي. كتجي نفس القهوي اللي عامله هنايا، اللي عملتيه الاولاني اللي مفتوح لون انتقالي، كتهبط به هيدا هنايا كتدمج هكذا. كتشوف ها كتجينا هنا وكتبقى تدمج. دابا حتى ديك الكحوله اللي هبطت لك ال fard à paupières كحل اللي هبط لك هنايا، كتعمل له هيدا كدمجو شوية باش ما كيبقاش مخربق هكذا. كتجينا هنا القهوة اللي عملت الاولاني اللون الانتقالي ياك، كتمشي فوق منه بحال اللي كتدوز فوق منه، فوق ديك الكحوله اللي دمجتي في الاول هكذا. غير هيدا دوز نتينا شويش هكذا. ها هي. من بعد عرفتي فين هذاك اللي مغلق اللي عملتي مغلق عليه شوية. انا عملت غير شوية. شوف هكذا كتمشي فوق منه شوية وكتهبط يدك من تحت هيدا. ها هو نعمل هاد الصورة به. شوف بحال اللي كتجبد هنايا شوية. انا دابا ما عامله ni foundation ni concealer، غير كنوري لكم وصافي. من بعد كتطلع مزيان بريسي وها انتينا بالتكحله ديالك رائعة معتبره. شفتوا البنات؟ ها هي كنعمل لكم بغرط الضو شوية. ها هي كتجي باينة هيدا وكتبقى ثابتة عليك النهار كامل وكتجي مزيونه. ملي كتطلع بريسي كثار كتكون معدله وجهك، ماشي بحالي انا دابا غير وريتكم. شفتوا كتجي فنه رائعة. صافي وها انت التكحله ديالك غزاله وثابتة لك نهار كامل وبصحه وراحة. ملي كتكون معدله وجهك، معدله concealer، معدله مسكسه على الحاجة شوية الخديويدات، ما شفتوا بحال البارح كيبان فيك الضو، ماشي بحال دابا انا ما عامله والو، غير كنوريكم.